انفانتينو اللي اشاد كثيرا بالجزائر. وايضا نعطيك معلومة انه تكلموا حتى على مباراة نهائي كاس افريقيا. انفانتينو استغرب بزاف، يعني كان مستغرب وانتقد الشيء اللي داروا لجنة الاستئناف على مستوى الكاف. ونظن انه حتى هو قال انه الطاس راح ترد الحق للمنتخب السنغالي. هذه كمعلومه رسميه. لا لا، الصراحة خاصهم يرجعوا لكم حقكم. نتوما اللي تضررتوا نفسيا ومعنويا، ماشي نتوما، ماشي السنغال اللي مشى لهم اللقب، نتوما اللي مشى لكم اللقب. وقولوا غير شي حاجة بعدا اللي تقدر تدخل العقل. واش رئيس الفيفا باي صفة غادي يهضر مع الجزائر؟ واش هي اللي كانت لعبه ال finale داك الماتش؟ خسرتوا رزقكم كامل نهار احتفلتوا نهار الخسارة ديالنا، ضيعتوا فلوسكم على les feux d'artifice وضيعتوا داك الشيء كامل على والو، بحال اللي نتوما هما اللي غديو اللقب. والو، تكمشوا مع راساتكم وديوها في الجهة دراكم، وبركة ما تشوفوا في البلاد اللي فايتاكم وهاربه عليكم.